الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، رئيس الحفل المبجل والأساتذة الكرام وحضرات الحكم وزملائي الأعزة، إني أريد أن أبدي أمامكم في هذه الحفلة المباركة أحاسيسي والذكريات العطرة حول سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. يا إخواني الكرام، إن العرب في القرن السادس المسيحي كانوا في متاهات بعيدة وجهالات عميقة سائدة، وكانت الإنسانية تتيه في بلاد الضلالة والظلام، إنها تضل ضلالا بعيدا، وكانت الخمر والقمار مباهاة ومفاخرة لها، وكانت البنات عارا عظيما لها، وكانت الحرب والقتال أكبر شغل لها، وكانت البغضاء والفحشاء عنصرا لها، وكان الرباط الخلقي وأركانه المتينة تزلزلت تزلزلا شديدا، وكانت الوثنية والصنمية وصلت إلى الدلالة والسخافة. فالكعبة المقدسة التي بناها إبراهيم وإسماعيل عليهما الصلاة والسلام مملوءة بالأصنام والأوثان، بل إنها كانت أكبر مركز للوثنية الدنيسة الرذيلة الخسيسة، وكانت سخافتها وسفاهتها وحماقتها وصلت إلى النهاية، وإنها تصور وتمثل الأصنام من الحلبيات والسبيقات، فتعتقد الاحترام وتدب بها وتخضع لها، فإذا كانت هضمتها وقامة وجمال. وكانت الظلامة والجهالة تراكمت وتكدست إلى الحد الذي صوره القرآن حتى إذا أخرجه لم يكد يراه. يا أزهار المسلمين المحمدية، في هذه الأحوال الأسفة الكريمة طلعت الشمس المضيئة من أفق الإهانة التي بددت تلك الظلمات من الكفر والشرك، والتي تنورت بها تلك المصابيح التي تخطو وتخمد في هذه الأحوال الحرجة الضيقة. إنه برز من ثنيات الوداع البدر المنير الذي نور الإنسانية، التي تتعرجج سفينتها في الأمواج المتلاطمة من البغي والفساد. وقال الشاعر: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا زملائي، هذا هو النبي المبعوث الذي غير مجرى التاريخ وقلب التيار الجاهلي الجالب. هذا هو اليتيم الذي حول الخريطة الجاهلية من البربرية إلى خريطة الهداية والإرشاد. هذا هو النبي المهتدي الذي هدى البشرية الضالة. هذا هو النور الذي أضاء على البرية كلها. هذا هو المبارك أحمد الذي أرسل الرياح الإلهية والنفحات الإنسانية التي أخطرت المراحل الخربة والبقاع المشتبه. هذا هو المعلم الإنساني الذي ألف القلوب المتنافرة المتحاربة. هذا هو المعلم الإنساني الذي علم الإنسان ما لم يعلم. هذا هو الراعي الأمين الذي رعى الأسرة الإنسانية كأسرة واحدة. هذا هو النبي الإلهي الذي جعل رعاة الإبل رعاة الأمناء المخلصين للبشرية. هذا هو النبي الهادي الذي غير بابه. هذا هو الهادي الذي بدل ابن خطاب. هذا هو الهادي الذي حول القذافين الجاهلين. هذا هو الهادي الذي أحدث انقلابا عظيما يتحير بها التاريخ الإنساني إلى اليوم. هذا هو الهادي الذي موج بالحياة الإنسانية الجامدة الباردة. هذا هو الهادي الذي هدم القصور الشامخة من الاستبداد والاستعباد. هذا هو الهادي الذي أغار إغارة شجاعة وجرارة على قصور القياسرة والأكاسرة والفراعنة. هذا
النبي المهتد الذي ألف القلوب، فأصبحتم بنعمته إخوانا. يا زملائي، إن رسول الرحمة قد مضى سبيله وقضى أجله المحتوم، لكن تعليمه البيضاء وشريعته البيضاء وأوامره الوضاء تبقى وتحيا إلى ما دامت السماوات والأرض. فيجب علينا أن نتخذ هذه الأسوة المحمدية في حياتنا كلها، فنكون من المتقين الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أكتفي بهذه